اخي علي، السلام عليكم. السلام ورحمة الله، ورحمة الله. علي، انا مندوب من Mercedes Group استراليا. نعم. عم ندور على بيوت ذو حاجة، يعني نعمل مع فيديو نبعته على استراليا، وان شاء الله من خلال الفيديو بيقدروا يحسوا بوجعنا ويساعدونا. انت عايش بالبيت على حالك؟ انا وعائلتي نحن 4 بالبيت، والبنات متجوزة 5. شايف الاوضاع انت، يعني ما في لا شغل ولا شيء ابدا. ما بتشتغل شيء ابدا؟ لا والله، من لما انكسرت اجري قاعد لا شغله ولا عمله. وكيف بتأمن متطلبات حياتك؟ يعني من هون شوي ومن هون شوي، الحمد لله. يعني شايف الاوضاع على البلد. كيف تاكل؟ كيف تشرب عليهم؟ والله اوقات امي بتجيب لي طبخه، اوقات حدا بيساعدني، عرفت علي كيف؟ يعني عايشين ورا الله. علي لك جمعية ال Mercy Group باستراليا يعني عم تساعد بمبلغ انه الانسان يلاقي بين ديته، عرفت كيف؟ نعم. وان شاء الله هلا على الفيديو بس وصل عند لهونيك باذن الله تعالى شو بيقدروا يساعدوا هن ما بيقصروا، الله يجزيهم الخير يعني. اللهم امين. وهذا الجمعية اللي هي بتساعدنا كل هالفترة هذه هون بلبنان. نعم. كثير مجالات للمساعدة، الله يجزيهم الخير والله يتقبل منهم. الله يعوض عليهم ويوسع عليهم بالاكثر.